من أنا لأحبك؟ أنا من أنا لأمر جوارك دون التعمق في العدم الأسود اللانهائي؟ عيناك ليل يفيض سكوناً وتجسيد إيماننا بالحنين، فهل كنت أحلم حين مررت أمامك دون الوقوع جريحاً؟ من أنا لأرى غير عينيك؟ فالتقطيني، أنا قطعة من سراب القصيدة، لحن يراقص أمنية الغد، أرض تجيد احتضان القبور، فكوني حياتي. أنا من أنا كي أرى في الكتابة غيرك؟ عيناك قافية الكون والحب مختصرا في اللحاظ. أنا من أنا كي أعيش بقلب هزيل كهذا يمزقه الجبن؟ لو كان أقوى قليلا لما كنت أنت على بعد يومين أو نظرتين، ولو كان أقوى لألف أسطورة كي تكوني من الأمس نصف الحقيقة أو كلها. ولو كنت أدرك معنى الزمان لخلدت باسمك ذو الأحرف الخمس تعويذة العشق. فالتقطيني، على شفتيك سأبعث من غفلة قد تدوم طويلا، فغني قليلا. حياؤك حين تغنين يشعل في الأنين المقدس. أبحث عنك هنا في الكتابة، ليتك كنت هنا كي أحبك أو كي أكون. فلا شيء أقسى من الانتظار سوى الخوف، إذ يملأ الآن قلب المحب كخوفي من الغد، خوفي من الحب في صخب الكون، خوفي من الموت عشقا كخوف اللقاء. أنا من أنا كيف أمر أمامك دون البكاء؟ فلا تتركيني أحن لحضن يلم المشتت من قدري، وأرقبني أستحيل دخانا لعلي أنام على شفتيك وأمسك قلبك. لا تنفثيني، فلا قدر اليوم قد يحتويني. أليس من السكر أن لا أمر أمامك؟ فهل تدركين بأني لم أسكر اليوم إلا لأنظر نظرة مجنون ليلى لليلى؟ فهل كنت أنظر نظرته حين كنت أمامك؟ قولي ولا تتركيني أهيم خلال الأزقة، أرسم عينيك فوق الجدار وروحك فوق الرصيف. ألست محبا كمجنون ليلى ولاعب نرد كدرويش؟ ألست أجيد التعمق فيك وتلوين قلبي بإعراضك الدائم؟ هلا رحلت إلى حيث كنت قبيل مروري أمامك؟ أنا من أنا كي أعيش بحبك؟ أنا من أنا كي أقبل عينين ليليتين كهاتين؟ عودي إلى حيث كنت قبيل القصيدة وابتسمي للسماء، فقلب جديد سيغفو بحلم يراك ملاكا، ولاعب نرد سيحتضر اليوم. أنا لاعب النرد وآخر هذا العويل المسائي أحن إليك.